لانه التنمر بعمره ما كان صح. انا اليوم بعكار، لتعرفوا ليش؟ تعوا معي. نضال قاعد بهيدا البيت من ورا تنمركم ما عم يطلع. امه حكتني وانا جيت من طرابلس كرماله. كيف الشباب؟ تفضلوا. السلام عليكم. سهلة. كيف الصحة؟ اهلا وسهلا، نورت. انا ام نضال. حضرتك اللي حكيتيني، مزبوط؟ نعم انا. ليه بدهم يأثروا عليك؟ كن إيه، مع نحن الله عم ولا يقبل تبالي. الشغل. انا تجرأت وحكيت، انا ما توقعت نقبل الدعوة، بس الحمد لله اجى و100 اهلا وسهلا فيه. قدمت له شغل على بيروت وشركات كتير، يشتغل شهر يصيروا كتير ناس يتنمروا عليه. كل انسان ما بتعرف الله شو مقدر عليه، بالنهاية كلتنا خلقة الله. انت ناصح ما بتقدر تشتغل، هو بيقدر يشتغل ويمكن اكثر منهم، اقوى منهم. انا بحس انا بتمناه كمان يزبط جسمه، يصير مثله مثل اي شاب، يعني هو يشوف حاله على الشباب بعدين. اصلا هو شيخ شباب. انا بتشرف اني لبيت الدعوة وما حردك ابدا، نحن معه لحتى يصير كامل متكامل وهو كامل. بدي اقول لك شيء نضال، مش كل معركة بتكون مع خصم، في تحديات بتكون مع نفسك، واليوم بدنا ناخذ منك تعهد انك انت تبلش هيدي المعركة مع حالك. ان شاء الله بدنا نشتغل وقدها باذن الله. وعد؟ وعد. استاذ امير، انا فخور بابني نضال، وابني نضال قد وقدود. على فكرة هو كان صادق مع حاله وهيدي قوة. هلا شوف شو مجهزين لك برحله التغيير. هو منه عارف هلا وين اخدينه، بس كفوا الفيديو لتعرفوا. مشوا يلا. نضال شايف هول الابطال هول بدهم ينحتوك نحت، يعني بدهم يرجعوك غير شكل. السلام عليكم. تعال وين رايح؟ لا ما بدي. لا خيي اسامة، شو ال system اللي رح نعمل له اياه؟ هلا ان شاء الله اول شيء بدنا نضعف له جسمه شوي، نشيل له body fat من جسمه ونقدر ننزل له وزنه. طيب والتكلفه كاملة قديش قال لي؟ شو عم تعمل يا رجل؟ ما حبيتها منك هيدي، انت فت على المنيا، والمنيا انت بتعرف منطقة بتحبك كمان. شيء عم نعمله نحن لوجه الله تعالى، ما فيها اجر الا من الله عز وجل. كلك ذوق. اترك لي اياه وانا بهتم فيه. هلا وصلنا على الدكتورة اللي بتهتم باكلك بشربك بكل شيء. دكتورة اسماء كيفك؟ اهلا وسهلا، نحن حنهتم بكل شيء. يلا نضال خلينا نعمل ال test. القوة مش انه توقف على الميزان، القوة انك توقف بوجه ناس قررت تكسرك وتكفي. قرارك قوة ونحن حدك خطوة بخطوة. بدي هلا اعرف شو التكلفة كاملة لانه ما بدنا نقصر عليه بشيء عن جد. ولو شو يا امير، هيدا الشيء من قلبي، واكيد كل شيء بيطلع من القلب ما بينشرى. شرفك. اكيد. عن جد؟ اكيد. شكرا كثير. إن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال لهؤلاء المتنمرين: تدرون من المفلس؟ من أتى يوم القيامة ومعه جبال من الحسنات، لكنه شتم هذا وأساء إلى هذا، فيؤخذ من حسناته ويعطى لهؤلاء. عم يتنمروا عليه كونه ربنا أعطيه هذه الصحة الزائدة اللي ما هي ال control مش بإيده يمكن عليها. نحن خلقنا على صورة الله ومثاله، نحن بدنا نساعده. هكذا الكتاب المقدس يقول، وهكذا القرآن الكريم بيقول. شو ما كانت هيدي الروشتة والفحوصات بالحسبان، ما شبك ما حدا اخذ مني مصاري، وهيدي بكره بنعمل لك اياها كلياتها. هذا الزيت يا كبير كرمال يعمل slimming، بدوب الشحم. اذا حبيتوا الفيديو بدكم تدعموه لنضال، ما تنسوا تحطوا comment تدعموا لنضال وتعملوا لي save للفيديو ومتابعة.